هو مهرجان سميتو بيلماون، الكرنفال الدولي لاكادير. بيلماون هو البطل، هو التيمه ديالنا اللي هو واحد العادة مغربية امازيغيه منذ قرون وقرون، اللي كنحتفلوا بها في القرى، اليوم كنحتفلوا بها في المدينه، ولكن كنقدموها في واحد الطابق كرنفالي، واحد الطابق عالمي اللي كنقدموا فيه ايضا اكادير التنمية اللي وصلتها بفضل صاحب الجلاله. اللي كيميز هذا العام هو انه ربما المشاركة الجيدة ولات اكثر، جاو عندنا مناطق اكثر من السنة الماضيه، وعندنا المشاركة الدولية اللي فيها ستة ديال الدول، اربعة من افريقيا، وعندنا في الندوة العلمية من سويسرا ومن فرنسا. بطبيعة الحال ايضا انه المواضيع والتيمات اللي كيشتغلوا عليها المجموعات الكرنفال.